شباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الحسن من Moroccan Traders. اليوم غادي نشرح لكم واحد الحاجة اللي مهمة بزاف في ال trading، خصوصا في العقود الآجلة، وهي تجديد العقود او ال contract rollover. المهم الشباب، ما غنطولش عليكم بزاف، هذا فيديو قصير. غندخلكم في الشرح نيشان. قبل ما ندخل بغيت نشارك معكم ال test ديالي اللي راني خدام عليه حاليا، ن actualiser لكم ال page ضروري. ان شاء الله بعد ما غيتفاليدا راه غادي ندير لكم فيديو على ال contrat اللي غنسيني، على كاع المراحل اللي غندير مع ال Earn to Trade. من بعد ال Earn غادي ندوز لهيليوس وغادي نشارك معكم كاع المراحل ان شاء الله. donc الاخوان، نرجعوا للموضوع ديال الفيديو ديالنا. العقود الاجلة الاخوان عندها واحد التاريخ ديال الانتهاء اللي هو كل 3 شهور خاصنا نبدلو من العقد القديم للعقد الجديد. فمثلا ال US ولا الناسداك كيبدا من شهر 9، نهار 25 شهر 9 ل 12/25. الا ما درناش هاد العملية ممكن المنصة تعطل ولا يبان حجم التداول ضعيف في العقد القديم، يعني الا بقينا خدامين في العقد القديم، وراه حتى ال chart يبقى يطلع لكم خاوي اولا متقطع الا بقيتو خدامين في العقد القديم. خصكم ضروري ديروا تجديد العقود باش يطلع لكم ال chart خدام مزيان. فابتداء من 25 في هذا الشهر، اللي ما دارش contract rollover وتجديد العقود، فراه يبقى يطلع ليه ال chart خاوي ومتقطع وما غاديش يلقى مشاكل. donc الاخوان، غادي ندوزو دابا للشرح. غادي نجيو غتفتحو نينجا تريدر ديالكم، غادي تجيو لهاد الواجهات الرئيسية ديال نينجا، غتجيو ل tools وتجيو لهنا ل database management. انا déjà جددت العقود ديال الناسداك وديال ال gold. هادو اللي مازالين يلاه طلعوا هاد النهار. الصراحة جدتهم في الصباح وما فكرتش كاع ندير فيديو. دابا عاد طاحت عليا الفكره، قلت علاش لا ما نشرحوش هادشي. donc كاين جوج طرق: يا اما غتجيو غديروا هي rollover، غتبركو عليها، ولا غتجيو لهنا وغتكاشيو هاد future expired، تبركو عليها هنايا، كديروا update. فاش كديروا update راه كتكوشا تا rollover automatique وغادي تسناو. نعاودو نديرو rollover، نديرو yes. donc صافي، هنا دابا فاش غديرو هكا راه غادي تلقاو كاع les marchés تجددو لهم العقود ديالهم. نحيدو هادي. فاش غتجيو لل chart، كنتو déjà فاتحين العقد القديم فراه غادي تبدل اوتوماتيك. جيتو تفتحو شي chart اول مرة فغتلقاو هنا déjà العقد القديم. حاولوا تجيو في futures قلبوا عليه، او الميكرو قلبوا هنا على العقد الجديد غتلقاوه. حاجة اخرى الاخوان، الا بغينا نينجا تريدر تولي خفيفه، حيت 3 شهور حنا كنتريديو فيها، donc المعلومات ديال العقد القديم نبغيو نحيدوهم من نينجا، فغادي نرجعو ل tools، غنرجعو database management، غنجيو لهنا reset DB اللي هي reset database. ما عرفتش قلت لكم management قبيلة، خرجت لي من فمي وصافي. المهم غنجيو لل reset database، غادي نديرو reset. خصني نديكونيكتا من les comptes اللي عندي. عفوا، نحيدو هادي هكا. غادي نعاود دابا، كنت déjà مكونيكتي. database، غنجي لهنا غندير reset، غندير yes. صافي، هما كيقولوا لك بلي راك هنا. شنو قالوا لي الاخوان؟ شنو درت بعدا؟ هنا مسحت كاع les ordres اللي كنت درت في 3 شهور اللي دازت، كاع les trades، كاع الصفقات اللي خديت غنكون حيدتهم باش نينجا تولي خفيفه. غادي نجيو عاوتاني les fichiers، نجيو les fichiers ديالنا، غنجيو لل documents، غنشوفو نينجا تريدر، ها هي. غنكبرو الشاشة، غنجيو لهاد DB اللي هي database، تنبركو عليها، تنختارو هادو، كنبركو على contrôle، نختارو cache day minute tick replay. الا بغيتو تختاروها، ما بغيتوش انا غنخليها هنا. دوك. ال replay اللي déjà téléchargيتو ال playback ديالكم، بغيتو تحيدوها حتى هي بركو عليها. غادي نمسحو هادشي هذا. نكونو دابا مسحنا ال data ديال اخر 3 شهور. هكا غتكون نينجا ولات اخف بطبيعة الحال. نجيو نحيدو كلشي، نسمحولي، غنجيو ال corbeille نديرو vider، غادي نخويوها حتى هي. صافي الشباب، هكا غتكونوا مسحتو les trades اللي كنتو درتو، جددتو العقود كذلك، نينجا تكون خدامه، العقود تجددوا. donc ما تفكروا تجددوهم عاوتاني حتى 12 25 شهر 12 الجاي. حاجة اخرى، الى هذا الفيديو هذا كنتي كتفرج له قبل 25 شهر 9، راه تلقى الشهر ديالك خدام عادي جدا، دير تجديد العقود وصافي راك مزيان. الا جيتيني مور 25 في الشهر، فراه غالبا يكون الشهر ديالك خاوي، يكون اما متقطع يا اما يكون خاوي كاع بمره، وغتكون حير على الشهر ديالك خاوي. راه une fois غدير تجديد العقود غيولي الشهر تيطلع لك. ولا في حال تما درتي تجديد العقود وما طلع لكش الشهر هكا طالع هابط، عارف المشكل في ال data ديالك، المشكل في الشركة اللي عطيك ال data. خصك تصيفط لهم message تقولها ليهم. غالبا بعض الشركات كيعطيوك ال data ديال الناسداك وما كيعطيوكش ال gold، فما غيبغيش ال gold يخدم لك، يبقى متقطع واخا غدير تجديد العقود. فديك الساعة خصك تصيفط لهم message تقول لهم راه ال data ديال ال gold ما خداماش. غالبا المشكل يكون غير في ال gold، تقول لهم راه ما خداماش، هما غادي يصوبوها لك. donc بغيت نقول لك بلي راه المشكل غالبا ماشي من عندك، المشكل من عند الشركه. انت تاكد غير من العقود يكونوا جداد، ولا ما خدملكش ال gold عرفت بلي المشكل من الشركه، فما عليك غتصيفط لهم message، هما غيحلوا لك المشكل. donc الاخوان، الفيديو سالا هنا، نتمنى تكونوا استفدتوا. بغيتو تدخلوا ال community Moroccan Traders، مرحبا بكم، تلقاو ال lien في ال description او تلقاوه في اول commentaire. شاركوا معنا التحليل اليومي ديالكم، شاركوا معنا l'analyse، المشاكل اللي عندكم. ما عندك شي مشكل، ما فهمش شي حاجه، صيفط لي message privé وراه غادي نحاول نجاوب الجميع ان شاء الله.